لقد نسيت. يا إلهي آكو، لقد كان عليك إدخالها منذ الظهر. أرجوك أمي اعتني بتارو لدقيقة. تعال حبيبي تارو. أمي أنا آسفة لما حصل اليوم. ماذا ساكاموتو؟ أهلا سيد يامادا. آكو، هنيئا لكم الجائزة. هذا رائع، أصبح اسم ساكاموتو يكتب في الجرائد اليومية. ساكاموتو. يامادا؟ أنت محظوظ. هات بشرى، لدي خبر سار لك. ما هو؟ مبروك، لقد ربحت المسابقة الجديدة يا صديقي. أما أنا فللأسف لم أربح. خذ هاي. حقا؟ هذه الجائزة لم تكن متوقعة أبدا. ماذا سأشتري؟ سأشتري نموذج سفينة لتارو. أو ماذا عن طائرة مع جهاز تحكم؟ سأخذ تارو إلى الحديقة ونلعب بها هناك. لقد عدت. أهلا بك. إلى أين؟ سأبحث عن شيء ما في الطابق العلوي. لكنني لم أرتب الغرفة بعد. أخشى أن أبدد المال إذا بقي معي، لذلك سأضعه هنا إلى أن أقرر ماذا سأشتري به. جان، أنا قادم. اسمع حبيبي تارو، سأشتري لك طائرة تعمل بجهاز تحكم، أم أنك تفضل السفينة؟ جان، عليك أن تخرج من الحمام الآن. حسنا، سأشتري لك هدية تارو. الأمر محير، سفينة أم طائرة؟ جان، هل أنت بخير يا عزيزي؟ لماذا تسألين؟ لأني أراك تبتسم اليوم يا عزيزي. وماذا في ذلك؟ لا شيء أبدا يا جان. أريد شراء خزانة. ألم تشتريها بعد؟ لا، فقد دفعت النقود. لقد دفعتها من أجل دفتر توفير لتارو يا عزيزي. دفتر توفير؟ هناك فرصة للادخار يستفيد منها الأولاد، لذلك فضلت توفير النقود، خاصة أنه على وشك دخول المدرسة. كما تريدين، مع أنني أفضل فعل كل شيء في أوانه. جان، أريد شيئا. ألديك نقود تخبئها عني؟ ماذا تقولين؟ لا شيء، كنت أمزح. أنت لا تخبئ عني شيئا أبدا، أنت تتعب كثيرا. حسنا، أكو، هل تريدين نقودا من أجل شيء إذن؟ لا شكرا، لا أريد. آكو، ماذا هناك أمي؟ هل قمت بإخراج الملابس الشتوية؟ ليس بعد أمي، آسفة لم أجد وقتا لذلك. إذا ما رأيك أن ننتهي من هذا العمل اليوم؟ حاضر. وسنطلب من جونيتشي أن يعتني بتارو كي لا يعطلنا عن العمل. ما رأيك؟ تعال تارو، بابا سيعتني بك. حسنا، تعال إلي تارو. هي. آكو، أولا عليك تنظيف الحقائب جيدا. حاضر. أنصحك أن تتركي بعض الملابس الصيفية لنستخدمها. ألا زلنا نحتاجها؟ لا أظن ذلك. لا بأس من ترك قطعتين، قد نحتاجها قبل قدوم البرد القارس. ما رأيك يا عزيزتي؟ كما تريدين أمي، دائما تحتاطين لكل شيء، أنت خبيرة ومجربة. عزيزي جان، هل أعد لك بعض الشطائر؟ نعم، أنا جائع. ماذا ساكاموتو؟ أهلا سيد يامادا. آكو، هنيئا لكم الجائزة.
هذا رائع. أصبح اسم ساكاموتو يكتب في الجرائد اليومية. جان تشان لم يخبرني بشيء. من على الهاتف؟ يا مادا. أهلا يا مادا. أوه جونيتشي، لماذا لم تخبر زوجتك عن موضوع الجائزة؟ أنت تريد أن تفاجئها بهذا، أليس كذلك؟ يا مادا لا تتمادى، أخفض صوتك. أصبحت صاحب أسرار يا صديقي، هذا مضحك. يكفي يا مادا. مع السلامة. هي انتظر يا مادا، انتظر. جان تشان، هل تخبئ عني شيئا؟ لا شيء لا شيء لا شيء أبدا. تارو حبيبي تعال معي، هيا سنلعب لعبة شيقة. لا تارو أرجوك لا تفعل هذا. إنه كتاب قيم وضعت نقودي فيه. هاته تارو، أرجوك لا تعبث بكتبي هكذا. ها تارو، هل أنت سعيد باللعب مع بابا؟ جان تشان، سأضع هذا خارجا. هي تارو، هات الكتاب. تارو أنا آسف. تارو، سأغير لك حفاظا. أكو سأفعل هذا بنفسي، أنت اهتمي بعملك. لا شكرا لك جان تشان. ولكن أنا سأنظف تارو. تارو يا حبيبي، أنت ولد جيد. ما بك جان تشان؟ لا شيء، ولكن أنا خذ هذا أرجوك. أريد أن أساعدك فقط. كنت دائما تساعدني بهذا. أنت رجل متعاون أحيانا. أكو، ماذا هناك أمي؟ ألا ترغبين بشرب الشاي معي؟ هل أنهيت عملك؟ أجل، لقد انتهيت تقريبا. دائما تنجزين عملك بسرعة. لا أكو، عملي منجز منذ ليلة البارحة. جونيتشي يا بني، لما أنت واقف هكذا؟ سأغسل هذا. أمي انظري إلى هذا. يا إلهي، هذه نقود. إنها نقود كثيرة. من أين أتت هذه النقود؟ أكو، هل أنت من خبأ هذه النقود؟ لا أذكر أني فعلت. قد تكونين تدخرين من أجل عيد ميلاد تارو مثلا. ربما فعلت هذا. إنها فكرة جيدة. ألا تتذكرين أبدا؟ لا أتذكر أبدا. ربما ادخرت لشراء الخزانة. حقا؟ الآن يمكنك شراء ما تريدين يا عزيزتي. أنت أيضا يمكنك شراء شيء. ماذا تريدين؟ أنا لا أريد شيئا، لكن أريد أن نتقاسم هذا الكنز. هل أنت جادة أكو؟ إذا سأشتري أصيص أزهار. ولكن هذه النقود لي أنا. لك جونيتشي؟ متى أتتك النقود؟ لم تخبرني عنها. لقد حصلت عليها البارحة. هذا ما حصل أكو، صدقوني. لكنني وجدتها عندما وصلت إلى... أجل، فقد كنت... لكن هذا غريب. لقد كانت بين الملابس الشتوية. أرجوك صدقيني. أكو، لقد اتصل يامادا بشأن النقود. لقد ربحتها من مسابقة في الجريدة. صدقيني هذا ما حصل تماما. ما حصل تماما؟ ما رأيك بهذا أمي؟ تبريره غير معقول. أنا لا أصدق أي كلمة قالها جونيتشي. ولا أنا. أنا أقول الحقيقة. إذا لماذا خبأتها بين الملابس الشتوية؟ أنا خبأتها أولا بين ملابس تارو، وبعد ذلك قمت... نحن لا نصدق هذا. لا نصدقه أبدا. تارو أنت أيضا؟ لا، هذا كثير، صدقوني. المشكلة أنه خبأ النقود عن زوجته وعن أمه. هذه هي المشكلة فعلا. لم تتح لي فرصة لأخبركم. لم أقصد إخفاءها. لكنك أخفيتها. لم أفعل. إذا لنقم بالتالي. رائع، شكرا لك جان تشان. تارو
لنذهب إلى الحديقة ونأخذ معنا هذه الطائرة. ما زال صغيرا على اللعب بهذه اللعبة. أنت أب لطيف وهديتك رائعة جدا. يمكنه اللعب بها لأنها له. صحيح تارو؟ يقول إنه لم يختارها لكن والده اختارها. ماذا؟ لا، أهذا رأيك؟ أنا أفكر في شراء معطف جديد لي. لا، لن يبقى معي نقود. وأنا أيضا أريد نبتة جميلة. أنت أيضا أمي؟ لا تنزعها رجاء. في الحلقة القادمة تدعوني السيدة أوكاموتو إلى منزلها لتأخذ رأيي في أمور عدة تجعلها تتقرب من حماتها، كما أتلقى أنا وجان شان دعوة لحضور زفاف صديقتنا